على الأقل كتحطوا هاد العلاقات قدامكم. أنا نبدا نعطيهم لكم واحد بواحد، عاد ديك الساعة ندوزو للتمرين بصفة عامة. ألوغ أول حاجة خصكم تكونوا عارفين، أنا غنخدم على الدالة، وهوغوزمون في الدالة عندكم درس ديال الإلين، شفناه اللي كنت المرة اللي فاتت، ديما غنرجعوا للإلين. ألوغ قبل ما نبدا في التمرين ديال الإلين، فأول حاجة خصني نكون عارفها هو أنني نعرف دوك النهايات الإلين. شنو هما هاد النهايات؟ أول نهاية غادي نهضر عليها هي ليميت ديال إكس كونتي طون فيغ إش 0 بلس ديال إلين دو إكس، وهذه تعطينا شحال؟ موان لانفيني. وكذلك عندنا ليميت. أستاذ، وي الصوت مسموع ما مزيان؟ نبارطاجيش معنا ليكرون. جو ما نبارطاجيش معنا ليكرون. سمحوا لي سمحوا لي. فوالا دابا جيسبر تكون بارطاجيا. فوالا دابا سي بيان. ها هي كتكونيكتا، مازال ما طلعتش. دابا مزيان. تري بيان. فوالا الوغ هنا بالنسبه للعمليات الاولى اللي خصنا قبل ما نمشي نخدم الداله، خصني نكون عارف مجموعه ديال العمليات شنو هما. اول حاجه خصنا نكونوا عارفينها هي انني نكون حافظ دوك النهايات الاعتياديه. شنو هما النهايات الاعتياديه؟ اول نهايه عندنا هي الليميت ديال اكس كونتي طون فيغ 0 بلس. هما نرجعوا شويه بشويه فيهم. دونك النهايه تاع اكس كونتي طون فيغ اش 0 بلس، هذه هي اول نهايه غير خصني نعتمد عليها بالنسبه للالين ديال اكس، واللي غتعطينا موان لانفيني. و ليميت ديال اكس كونتي طون فيغ اش بلس لانفيني ديال الين اكس. الصوت مسموع مزيان؟ ما كاينش مشكل؟ غتعطينا مزيان. تري بيان. الوغ هنا غتعطينا بلس لانفيني، وغتبقى لنا اخر ليميت اللي هي الليميت ديال اكس كونتي طون فيغ اش بلس لانفيني ديال الين اكس على اكس، واللي غادي تعطينا زيرو. اذا ناخذ غير هاد الثلاثه بعدا في البدايه، لان هما اللي غادي نتعاملوا معاهم بزاف. وما فيها باس نزيد واحد النهايه اخرى اللي هي الليميت ديال اكس كونتي طون فيغ اش 0 بلس ديال اكس الين اكس. والنهايه هذه اللي اصلا اون برانسيپ هذه راه هي وهذه بحال بحال، غير هنا تيكون تغيير متغير. وهنا عندنا نهايه اخرى اللي تتجي من الاشتقاق اللي هي اكس طون فيغ 1 ديال الين اكس على اكس موان 1، واللي هي تعطينا واحد. هنا غنتقاتل بحال تنحفظ لي زيكريتور، بحال تنحفظ لي كود في الكونطابيليتي، بحال تنحفظ لي غولاسيون ديال البوليتيك ديجيتال. فهنا ضروري انني نخدم على هادو نكون عارفهم. الوغ ندوزو للتمرين. التمرين جاو عطونا كبدايه اول سؤال، عطونا تمرين على 10 نقط. اول حاجه تعطات كانوا فيه دو بارتي. كانت لا بارتي ا، دونك هنا غنهضروا على ليكزيرسيس 2 سي بون، وكانت لا بارتي اش ا. الوغ بالنسبه لا بارتي ا جاو ما يعطيونا كو كيلكو سوا اكس ابارتيان لانترفال 0 بلس لانفيني. دونك هادو فاهمين هاد لي ليميت ناخذهم هما الاولين ونمشي معاهم دقه بدقه. اذا هنا نعرف كاين جميع نقيطاتي. الوغ هنا جا عطوني واحد الداله اللي هي جي دو اكس، وهاد جي دو اكس اللي هي بكل بساطه اكس ناقص واحد زائد اش ln دو اكس. اذا السؤال الاول جاوب ما يقول لي مونطري كو جي بريم دو اكس ايكال 1 بلس اكس. اذا هنا ما عنديش مشكل، غنجي غنقول له كيل كو سوا اكس appartient l'intervalle 0 بلس لانفيني، غنقول له بان جي بريم لي اكس تتساوي بكل بساطه اكس موان 1 بلس ln دو اكس بريم. هنا المشتقه ديال اكس هنا غتولي عندنا اكس بريم ناقص واحد بريم زائد الالين تاع اكس اش بريم. وإلا حسبنا المشتقات اكس هي شحال؟ هي واحد، والمشتقات واحد هي زيرو، والمشتقات الالين هي شحال؟ هي واحد على اكس. وهذا الشيء اللي بغاو، وهاني ساليت السؤال الاول، وهاني جمعت نص نقطه. صافي. مشتقات اكس هانتوما نعطيكم بعض المشتقات اللي مهمين. المشتقه ديال اكس ديما شحال تعطينا؟ واحد. المشتقه ديال اي عدد ثابت، اي عدد ثابت يعني 2 3 4 مليون، شحال تعطينا؟ زيرو. المشتقات الالين ديال اكس شحال تعطينا؟ على اكس. هي واحد على اكس.
1 على إكس، والمشتقة ديال إكس أس إن، لما عطاونا المشتقات إكس أس إن هي أش؟ هي ان اكس. أس إن موانزا. إذا هذا السؤال الأول اللي تعطى في التمرين. مزيان. ندوزو دابا للسؤال الثاني. السؤال الثاني جاو هما يقولوا لي دوني لو سين دو جي بريم. هنا هذا السؤال الثاني جا ظريف، ما فيهش فريمون صداع. علاش؟ لانه الا جينا نشوفوا هذا السؤال الثاني جا مباشر. انا قال لك عطيني لو سين ديال جي بريم. انا هنا اش غنجي نقول ليه في الاول؟ هي جي بريم هي هذه اش تساوي 1 زائد 1 على اكس. اذا انا اش غنقول له؟ كما خديت اكس من المجال 0 بلس لانفيني، كي تيكون اكس في هذا المجال كي داير اكس في المجال 0 بلس لانفيني؟ بوزيتيف. بوزيتيف. تري بيان. دونك اكس سي بوزيتيف، ستريكتومون بوزيتيف. اذا المقلوب ديال اكس تا هو كيف يكون؟ بوزيتيف. بوزيتيف. وإلا زدت ليه واحد غيكون بوزيتيف. دونك في الاخر غادي نقول لك كيل كو سوا اكس ابارتيان لانترفال 0 بلس لانفيني، غادي نستنتج بان جي بريم لي اكس اي بوزيتيف. اذا هذا من جهه ها الاولى. اذا هذا الشيء اللي قالوا لي في السؤال الثاني انا جمعت نقيطه. دابا غندوز للسؤال الثالث. السؤال الثالث قالوا لي هو كالكولي جي دو 1. اذا هذه كادو. جي واحد اش غندير؟ غنجي هنا غنعوض اكس باش بواحد، غتولي عندي واحد ناقص واحد زائد الين واحد. وهنا حنا راه هضرنا في الاول كيفاش نجمعوا 10 النقيطات. دابا غادي نشوفوا هنا واحد ناقص واحد شحال بتعطيني؟ واحد ناقص واحد بتعطيني زيرو، و الين واحد بتعطيني حتى هي زيرو. اذا في الاخر تتساوي شحال؟ زيرو. دونك جي لي واحد تتساوي زيرو. واش قال لي؟ يدغيسي لا طابل دو كوا دو فارياسيون سون كالكولي لي ليميت. فوالا غادي نرسموا لا طابل دو كوا دو فارياسيون، ولكن هنا ما غنرسمش لي ليميت. اش يكون في لا طابل دو فارياسيون؟ فيها ديما ثلاثه ديال لي لين. شنو هما هما ثلاثه لي لين؟ اكس و جي بريم دو اكس و جي وا اكس. تري بيان. تيكون عندي في الاول اكس، وفي الثاني تيكون عندي اش؟ جي بريم لي اكس، وفي الثالث تيكون عندنا جي دو اكس. الوغ فاش ناخذ هاد ثلاثه لي فالور هنا تنحط مجموعه التعريف. اشنو هي مجموعه التعريف عندي؟ شنو هي مجموعه هي من التعريف؟ 0 لبلس. برافو عليك. تري بيان. دونك مجموعه التعريف غتكون هي من 0 حتى لاش؟ حتى بلس لانفيني. الوغ هذه هي مجموعه التعريف. الوغ هنا غادي نلقاو 0 وهنا غنلقاو شحال؟ بلس لانفيني. الوغ من بعد اش غادي يكون عندنا؟ ليطاب سويفونت جي بريم. اش قلنا؟ دونك زيرو غيجي واحد الخط هنا فيهم جوج. علاش؟ هاد الخط هذا يعني بانهم غير معرفين فاش؟ في الجي. وهنا غنلقاو عندنا من بعد ابخي عندنا بلس. متفقين؟ اذا الاشاره كي غتكون موجبه. علاش قلنا بلس؟ ها هي جي بريم لقيناها بانها ديما موجبه. ومن بعد حتى لا كيبات تكون زائديه. وكملاحظه بسيطه غنكتب هنا صوره واحد، وبطبيعه الحال هي شحال؟ زيرو. هادشي اللي كاين. وحنا جاوبنا على السؤال. غير هكا راكم جمعتوا حاليا جوج النقط. دابا تيجي السؤال اللي جاي من بعد. On déduire que g de x est inférieur à 0 sur 0,1 et g de x est supérieur à 0 sur 1 plus l'infini. هنا غنقول ليه فوالا رابعا quel que soit x appartient à l'intervalle h 0 1 غادي نستنتج بان h x محصور ما بين h 0 واش وواحد. وهنا غنجي نقول ليه جي دو اكس. دونك هادشي تيعني تيستلزم بان جي دو اكس صغر مناش من جي ديال واحد كيل كو سوا اكس ابارتيان لانترفال 0 1. هادشي تيستلزم هاد المساله. علاش؟ لان جي كيدير جي اي كرواسونت. دونك اش غيعني هذا؟ كيل كو سوا اشنا هي جي ديال واحد؟
هي 0. هي 0. دونك جي دو اكس كيف يكون صغر من الزيرو في هذا المجال. ندوزو لابارتي الثانيه نكتبها في هذا الشويه اللي بيبقى هنا حتى هي بنفس الطريقه كيلكو سوا اج اكس ابارتي لانترفال الاخر. شنو هو الانترفال الاخر؟ هو دو 1 جوسكا اج بلس لانفيني. هنا في هذه الحاله اكس كي تيكون كبر من واحد دونك جي دو اكس غادي تكون اش كبر من جي ديال واحد، يعني جي دو اكس كي غتكون كبر من اش من زيرو حتى هي كار جي اي كرواسون سيغ 1 بلس لانفيني. هكا تجمع من النقيطه تخيلوا شحال 3 ديال النقط. صافي لا بارتي 1 مفهومه. كاين شي كيسيون شباب؟ كاينه شي كيسيون في لا بارتي 1؟ ندوزو لو ريست. تري بيان. ريم فهم ما كاينش مشكل. ريم مفهوم. تري بيان. الوغ ندوزو دابا الوغ لا بارتي الثانيه غنجيو وغادي ناخذو الداله التاليه كيلكو سوا x appartient l'intervalle h 0 plus l'infini. هنا غيكون عندي بان f de x تتساوي 1 ناقص 1 على x مضروبة ln x. وهنا غادي ناخدو أول حاجة هي لا ليميت ديال x quand il tend vers 0. أول حاجة غادي نبداو بها هي أننا غنحسبو لا ليميت ديال x quand il tend vers 0. ألوغ هنا تيخصنا نتذكروا دائما دوك العلاقات الأساسية. وهنا التمرين ما غيكونش صعيب لأن هو أصلا عبارة على جدال. دونك قالوا لي عطيني جوج د الحوايج، عطيني لا ليميت وعطيني لانتربريتاسيون جيومتريك. دونك أول حاجة غادي نبداو بها. ألوغ هنا غادي نلقاو لا ليميت ديال x quand il tend vers 0 بحيث x كبر من 0 ديال f de x غتساوي لا ليميت ديال x quand il tend vers 0 حيت x كبر من 0 ديال اش ديال 1 ناقص 1 على x مضروبه فاش ln x. الا جينا نحسبوا هاد 1 على x 1 على هي اش هي 1 على 0 بلس هي 1 على اش على 0 بلس قدامها ناقص اش غتولي موان لانفيني. وإلا زدنا ليها 1 هي شحال؟ غتبقى موان لانفيني. وبالنسبه للالين حتى هي شحال بتعطينا؟ موان لانفيني. اذا منين غنجي نحسب فهنا غتعطينا موان لانفيني مضروبه في موان لانفيني هي شحال؟ هي بلس لانفيني. وغنجي نقول ليه اش كار مباشره لا ليميت ديال x quand il tend vers h 0 بلس ديال 1 على x تتساوي بلس لانفيني. و لا ليميت ديال x quand il tend vers h 0 بلس ديال ln x تتساوي شحال؟ موان لانفيني. وهنا بطبيعة الحال موان لانفيني. وهنا هادي غتولي إلا زدنا هنا ناقص هنا تتولي حتى هي اش ناقص. إذا موان لانفيني مضروبة في موان لانفيني شحال تعطينا؟ بلس لانفيني. تري بيان. إذا هنا الاستنتاج اللي يبغي كاين هذا السؤال هذا على نقطة 25. إذا هنا الانتربريتاسيون جيومتريك اللي غادي يبغي دونك مباشرة غادي نستنتجو بأنه سي لي اف هنا اكس طون فيغ ا عطاني لانفيني. إذا دونك سي لي اف ادمي اش اون اسيمبتوت. كي داير هاد لاسيمبتوت؟ verticale d'équation h x égale à 0 à droite du point de quoi? D'abscisse h 0. صافي هادشي اللي مطلوب. اذا هادي نقطه شحال 25. حنا دابا بادين فاش في لابارتي بي. ندوز لو ريست تاع لي كيسيون.
وهما يقولوا لي على نقطة ونص، قالوا لي حسب لا ليميت دابا ديال دونك هنا عندي النقطة الأولى، جاو هما يقولوا لي نحسب لا ليميت ديال x بلس لانفيني. دونك لا ليميت ديال x quand il tend vers plus l'infini ديال f de x تتساوي لا ليميت de x quand il tend vers plus l'infini ديال واحد ناقص واحد على x مضروبة في ln x. وهنا ln تاع x شحال بغا يعطينا بلس لانفيني، وهنا واحد على لانفيني شحال بغا يعطينا. إذا في الآخر اش غيبقى ليا واحد، وهنا بلس لانفيني. ياك فهمتي هذيك علاش قلنا زيرو؟ واحد على لانفيني ديما شحال تعطينا؟ واحد على لانفيني ما تعطينا شحال؟ زيرو. وهنا شحال بيبقى ليا؟ واحد. دونك واحد إلا ضربناها في بلس لانفيني غتبقى بلس لانفيني. إذا مباشرة تنستنتج، وهنا دائما ضروري ما نقول ليه اش كار عاوتاني لا ليميت ديال x quand il tend vers h plus l'infini ديال ln x تتساوي plus l'infini، و لا ليميت ديال x quand il tend vers plus l'infini ديال 1 moins 1 sur x تتساوي 1 ناقص 0 تتساوي 1. اكسبري كتبت 1 ناقص 0 باش يبان بان حسبنا ديك 1 على 1 على x وعطاتنا بحال زيرو. صافي مفهوم؟ اذا هذه الاولى. جاو هما يعطيونا دونك هنا لقينا لانفيني، عطاتني لانفيني، اذا ما يمكنش نستنتج اش غير خصني نحسب عاوتاني لا ليميت ديال اش ديال x quand il tend vers plus l'infini ديال اش دابا ديال اف لي x على x. انا خصني نرد البال لواحد الحاجه، عندي لا ليميت تاع x quand il tend vers plus l'infini ديال واحد ناقص واحد على x مضروبه في ln x على x. فهمتي اش درت هنايا؟ ا فوا بي على سي، راه ما خصنيش نقسم عليهم بجوج، هذيك تولي بحال قسمت على اكس وسي 2، خصك تقسم حتى على وحده فيهم. الوغ هنايا غيولي عندي ln اكس على اكس شحال بتعطيني ليميت ديالها؟ زيرو. زيرو. تري بيان. وفي هاد الجهه دونك هادي بتعطينا زيرو، وهادي واحد على لانفيني شحال بتعطينا؟ زيرو. تري بيان. وواحد دونك واحد هنا واحد. فوالا واحد على بزاف ياك سي بون. الوغ هنا اش غادي نلقى؟ عندي الدرهم كنقسموا على بزاف الناس. الوغ هنا اش غيعطيني؟ زيرو. وغنعاود نقول لها عاوتاني كار لا ليميت ديال x quand il tend vers plus l'infini ديال جو مكسكوز دونك هنا غنحاول نصحح هذه. فوالا لا ليميت ديال واحد ناقص واحد على x تساوي واحد، وفي نفس الوقت ولا ليميت ديال x quand il tend vers plus l'infini ديال ln x على x تتساوي زيرو. وهكا راني جاوبت على هذه. اذا حنا اش لقينا دابا؟ قال لك انتربريتي دونك جيوميتري، دونك ديال الانتربريتاسيون جيوميتريك. اذا هنا بكل بساطه غنجي نقول له اون لا ليميت دو x quand il tend vers h plus l'infini, donc la limite à x quand il tend vers h plus l'infini de f de x égale à plus l'infini, et la limite de x quand il tend vers plus l'infini de ln de x sur x égale à 0, alors c'est le f admis h une branche parabolique, non une branche parabolique. حيت لقينا f x على x تساوي 0 تنقول branche parabolique suivant l'axe des abscisses. لقينا تساوي l'infini تنقول branche parabolique suivant l'axe des ordonnées. Donc une branche parabolique au voisinage de quoi? Je mets le voisinage de plus l'infini, voilà l'axe des abscisses. صافي هادشي اللي كاين. الوغ هنا جمعنا من غير 3 النقط اللي شفنا في الاول، فحنا دابا جمعنا تقريبا نقطه 25 ونقطه ونص. كيقول لكم في المطرح فيها النقط ضراف وتيجيو بطريقه اللي هي ساهله. ندوزو للسؤال اللي جاي من بعد. هنا
عطاونا جاو هما يقول لي مونطري كو اف بريم دو اكس تساوي جي دو اكس على اكس سيغما. الوغ انا غنجي هنا من جديد غادي ناخدو كيلكو سوا اكس appartient l'intervalle 0 plus l'infini. Alors شنو هو التعبير اف لي اكس؟ عندنا بان اف لي اكس تساوي اش؟ واحد ناقص واحد على ناقص اكس مضروبه في لين اكس. الوغ ملي غايقول لي دير اف بريم لي اكس غادي يولي عندي واحد ناقص واحد على اكس مضروبه فاش في لين اكس وكلشي اش؟ بريم. هنا معروفه القاعده، هذه القاعده شويه صعبوها، نقولوا هذه العمليه باش تكون صعيبه ولكن كاع كنت بلوكيتو في هذه العمليه ممكن تجاوبوا من بعد. هنا اش غادي تقول لهم؟ بانه اف بريم اف فوا جي اش بريم اش تساوي اف بريم فوا جي بلس اف فوا جي بريم. اذا هنا مباشره فوالا دونك مباشره شنو هي العمليه اللي غنبداو بها؟ هنا غنلقاو اف بريم يعني واحد ناقص واحد على اكس بريم مضروبه فاش وإلين دو إكس وإلين دو إكس بلس واحد ناقص واحد على إكس مضروبة فاش وإلين إكس بريم. ألوغ إلا جينا بدينا في الاشتقاق المشتقات واحد هي شحال؟ زيرو. المشتقات واحد على إكس هي واحد. لا واحد على إكس عقلوا عليها مزيان. مشتقات واحد على إكس هي ناقص واحد على إكس أس 2 صافي. مشتقات واحد على إكس هي شحال؟ هي ناقص واحد على إكس أس 2. بمعنى فاش غادي نوليو خدامين على هاد التمرين غتولي المشتقات واحد هي كي قلنا زيرو، المشتقات واحد على اكس هي ناقص واحد، ولكن بهاد ناقص اش بتولي؟ زائد. فوالا غتولي واحد على اكس سيتان. تخي بيان ري. الوغ هنا غتعطينا الين اكس زائد واحد ناقص واحد على اكس فاش؟ في واحد على واحد على إكس. برافو عليك. دابا اش يبقى لي في التمرين؟ انا نقول هذا السؤال هو اللي صعيب، ولكن الا بيبرز لي في نهار الامتحان ماشي صعيب، ما تنقولش صعيب، هو راه ساهل، غير بغيت نكونسونطرا معاه تنجاوب عليه. الوغ الا كان بيبرز لي في الامتحان كان ممكن يفوتوه. الوغ هنا شبعوا لي عندي هاد اللي هي الين اكس على اكس اس 2 وهنا غنشر غتولي هي زائد واحد على اكس ناقص واحد على اكس. واحد على اكس هي شحال؟ هي ناقص واحد على اكس اس 2. وغنجي هنا نوحد المقامات. الوغ هنا غيولي عندي الين اكس زائد اكس ناقص واحد واللي هي مباشره اكس ناقص، دونك يمكن نديروها بحال هكا اكس ناقص واحد زائد اش الين اكس، غير بدلت الترتيب وبالضبط هذه اكس ناقص واحد زائد الين اكس هي اش؟ هي جي جي إكس على إكس أس. برافو. دابا غندوزو لا كيسيون سويفونت. هذه هي 3 بي وهنا غيكون عندنا 3 سي. الوغ 3 سي جاو هما يقولوا لي غادي لا 3 بي جو مكتوز، هذه 3 ا هذه جاوبنا عليها ناس سي 3 ا وهذه هي دابا اللي بنا قالت 3 بي. واش قال لي في 3 بي on déduire le signe de f' de x. Et باش نستنتجوا من بعد اش le signe de quoi de f' de x. Alors automatiquement on a que quel que soit x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini. عندنا بان f' de x égale à quoi? À g de x sur x au carré. Donc اش غنقول له le signe de quoi de f' est le même signe de quoi de g. دونك شنو هو لو سين تاع جي؟ راه هو لقينا في الاول. دونك نقول لي هذه الجمله دابخي اش؟ دابخي لا كيسيون اش 4 on a اش على حسب السؤال
4, on a que quel que soit x appartient à l'intervalle h 0, 1, j de x qui déroule, j de x négatif. Donc, j de x négatif qui est في الأول. Donc, ta f prime اش بيوقع لها؟ حيت x سي ان ديما موجب، حتى هي غتكون نيجاتيف بكل بساطة. et quel que soit x ما بانتش هادي في وقت الامتحان. ماتر كاع ما درت انا هادي. شتي النقيطات كي كانوا ساهلين راه كاملين. دونك راه ان شاء الله جيسبر يكونوا فرص كثر. على العموم باقي خصني نخدم معكم تمرين اخر ديال المتتاليات بداك الشكل الثاني ديالهم. صافي هذاك هو اللي صعيب. هذاك حيت هو اللي في الغالب بغيت نحط لكم، اما هذا راه ما غيكونش بعيد على هذا الشيء. هنا غيولي عندي جي دو اكس كبر من زيرو. دونك هنا اش اف بريم دو اكس تاهي كيبغي تكون كبر من زيرو pour tout x appartient à l'intervalle 1 plus l'infini. هذا كان بالنسبه ل 3 بي. الوغ دابا غيبقى لينا 3 سي. الوغ بالنسبه ل 3 سي غنجي نحسب مباشره اف ديال واحد. اف ديال واحد شنو هي اف ديال واحد؟ نرجع لها هي لهنا. واحد. برافو عليك. هي واحد ناقص واحد على واحد مضروبه فاش؟ الين واحد. هي زيرو في زيرو اللي هي زيرو. ومن بعد اش غيقول لي؟ ادريسي لو طابلو دو فارياسيون. ها هو غادي نرسموه ماشي مشكل. هاد الطابلو دو فارياسيون غادي ناخدو هنا اكس، وهنا غادي نلقاو فوالا اكس اف بريم، وهنا غنلقاو اف، وهنا غنمشيو مناش من زيرو بلس لانفين، وهنا القيمة اللي غتغير هي ديال واحد. الوغ هنا سالبة، هنا موجبة، هنا تناقصية، وهنا تزايدية. والصورة ديال واحد شحال لقينا فيها؟ زيرو. والنهاية في زيرو شحال لقينا فيها؟ بلس لانفيني. والنهاية في بلس لانفيني شحال لقينا فيها؟ بلس لانفيني. وهاني كمل الطابلو دو فارياسيون ديال 0.75. لاحظتوا راه يا نوقفوا بعض المرات. غنجيو دابا لداك السؤال الاخر، غنحاول ناخذ واحد الصوره ديالو ما بقاش دابا بزاف. رابعا تقريبا هو نقولوا اسهل سؤال تحط في هذا التمرين. انا نصورو بعدا باش نزيدوه ابخي نخدمو على لي دوني ديالو. هو نصيفط لكم في واتساب. فوالا تشوفوا دابا التمرين باين سي بون. وي اجاو قال لنا غتجي تشوف معايا في التمرين واش حاط. قال لك ريزودغ غرافيكمون لين ايكواسيون اف دو اكس صغر من اكس ناقص واحد. اذا اش غادي نقلبوا؟ شنو هو المجال؟ هذا هو السي لا اف ياك. غنمشي ناخذهم بشكل واضح. الو هذا هو اش؟ هذا هو السي لا اف، هو هذا شفتوه. وهنا عندي اش اكس ناقص واحد. اذا شنو هي ريزودغ غرافيكمون؟ اذا قلب على المجالات اللي غتكون فيهم اش اف تحت من هذا المستقيم. امتى غادي تكون اف تحت من هذا المستقيم؟
هنا فين جات اف؟ شكون اللي الفوق؟ سي لا اف ولا المستقيم؟ حيت علاش عطاوني هما؟ عطاوني اف لاكس و اكس ناقص واحد. اذا غنقارن المنحنى تاع اف لاكس بالمنحنى اكس ناقص واحد. اذا بحال تنقول امتى، هنا السؤال بصيغه اخرى بحال قال لكم امتى تيكون المنحنى اف تحت من المستقيم اكس ناقص واحد. فاش من المجال؟ واش هنا شكون اللي الفوق؟ اف ولا اكس ناقص واحد؟ شكون تيكون الفوق هنايا؟ ها السي لا، ها هو المستقيم في هذا هو المستقيم، شتي في هذه البلايصه هذا هو المستقيم، وهذه هي السي لا اف. شكون اللي الفوق في هذه البلاصه؟ لا اف. تري بيان. اي تنفوت هذه النقيطه اللي هي اش واحد. شكون تيولي الفوق؟ اكس ناقص واحد. فوالا. اذا شكون تيولي لتحت؟ اف. حنا علاش نقلبوا؟ شنو هما المجالات فاش تكون اف صغر؟ اذا المجال اللي غيهمني هو فاش تكون اف لاكس صغر من هذه. اذا هنايا مباشره اش غادي نقول له؟ دونك سي لا اف étant dissous, c'est bon, de quoi? De y, de la droite h delta مثلا اللي هي d'équation y égale à x ناقص واحد sur l'intervalle من intervalle اللي هو واحد الثاني تال دونك لا سوليسيون غتكون هي اش؟ واحد بلس لانفين. صافي. السؤال الثاني هذا كان هو اسهل سؤال كاع. قال لك عطيني، ها هي هذه باش نعاود نكتبها هنايا، اف اكس تساوي واحد. قال لك غير ديتيرميني غرافيكمون لو نومبر دي سوليسيون اف اكس تساوي واحد. مرة عطاوني هذا المستقيم y تساوي واحد. اش غنقول له؟ بان غرافيكمون اش لو نومبر شحال كاين من رقم، دونك شحال من مره تيتقاطع السي لا اف مع هذا المستقيم y تساوي شحال من مره؟ هو نازل، ها المره الاولى طالع، ها المره الثانيه. اذا اش غنقول له؟ لي سوليسيون لو نومبر، انا بغاو هما لو نومبر، اش غنقول له؟ لو نومبر دو كوا؟ دو solution de f de x égale à 1 et le nombre de quoi? Des points de quoi? Des points d'intersection. نقط تقاطع. Les points d'intersection entre CLF et l'équation, la droite d'équation h نسميوها مثلا t, l'équation h y égale à x moins 1. Donc, le nombre de solutions est 2. وصافي. مزيان؟ هادشي اللي كاين. دونك هنا ان شاء الله شباب بقينا في المات، غتبداو ان شاء الله نهار الاربعاء، سي سا؟ الاربعاء تكون الامتحان. وي. فوالا. الوغ غادي خصنا نخدموا واحد الحصه ديال لي سويت ا يو ان. دونك الاربعاء عندكم الكونطا، والخميس عندكم سي جو مغابيل عندكم المات. دونك باقي عندنا الثلاث، وباقي عندنا دونك تكملوا كي كنا تنديروا نيت قبل، حتى تكملوا ونعاودوا نرجعوا نكملوا الكالكول. دونك اليوم مفهوم